السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكيكه بالشكلاط والكركاع كتجي غزاله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الشكل النهائي وغادي تعجبكم بزاف. اول حاجة كناخذوا الاناء اللي غادي نخلطوا فيه الكيكه ديالتنا. كناخذوا 4 ديال البيضات يكونوا بالحجم المتوسط. كنوضعوا السكر حبيبات اي سنيده، مقدار ديال كاس ديال العنبه، يعني كاس ما كيكونش كبير وما كيكونش صغير. كنوضعوا القليل ديال الملح وكنطربوا الخليط ديالنا غير باليد ديالنا، ما كنحتاجوش الخلاط الكهربائي. من بعد كناخذوا كاس ديال الزيت، يعني نفس الكاس كناخذوا به العبار، وكنضيفوا كذلك كاس ديال الحليب. وكنضيفوا 2 خنيشات ديال الفانيلا، سكر ديال الفانيلا. ومن بعد كناخذوا 4 المعالق كبار ديال الكاكاو. انا غادي ناخذ 2 لان كل وحده كتعبر ليا 2 ديال المعالق كبار. وهنا كنوضعوا كاس ونص ديال الدقيق ديال الحلويات، الدقيق الابيض. ومن بعد كنضيف 4 ديال المعالق ديال النشا. كما قلت لكم انا هذه كتعبر ليا 2 معالق ديال كبار النشا، انا درت انا 2، اذا غادي تعبروا 4 المعالق ديال النشا كبار. وكنخلطوا الخليط ديالنا جيدا. كما كتشوفوا هذا هو القوام ديال الكيكه ديالتنا. من بعد كنوضع 2 معالق ديال baking powder، يعني خميره الحلويات، 2 معالق صغار صافي. وكنخلطوا الخليط ديالنا مزيان غير بيدينا. وهنا كناخذ اللاطه ديالتي اللي غادي ندخل الفران، كنكون دهناها بشوية الزبدة والدقيق باش ما كتلصق ليناش الكيكه ديالتنا. وفاش كنبغيو نصبوا الخليط ديالنا كنهزو يدينا للفوق. وهنا كنوضعوا واحد القليل من الكركاع، يعني الكركاعه كناخذها انا كنقسمها على 2 وكنوضعها. بعد ما كنوضع فيها الكركاع صافي كندخلها نطيبها عادية، يعني الكيكه كطيب على حسب كل واحد والفران ديالته. المهم نتلاقاو ان شاء الله بعد ما نخرجها من الفران. هذه هي الكيكه ديالتنا بعد ما خرجناها من الفران. غادي نحيدها من المول. كما كتشوفوا كتجي رائعة ومشققه. دابا غادي نقدمها لكم وغادي تشوفوا الشكل ديالها بعد ما كتخرج من الفران، يعني كتجي رائعة. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل ديالها، كتجي منفوخه ومشققه وعامره بالكركاع، يعني صحية للوليدات وحتى لينا حنايا، وتقدموها للضيوف. وكتجي هشيشه يعني رطبه. غندوز ان شاء الله نقطعها معكم باش تشوفوها من الداخل. وهذا هو الشكل ديالها من الداخل، كتجي رطبه وبالشوكولا والكركاع تيجي المذاق ديالها رائع. كنتمنى يعجبكم الفيديو هذا النهار، وغير جربوها راه غادي تعجبكم ووليداتكم والضيوف. وما تنساوش اللايك والاشتراك، ونتلاقاو في فيديو جديد.